السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. خوتي وخواتاتي، بعد الغيبة هذيك الطويلة كامل كامل كامل، سامحوني غبت عليكم. الله غالب، راكم على بالكم باللي كان عندي المرض، يعني ربي اللي عالم، الله غالب. بصح الحمد لله يا ربي، الحمد لله بديت نرجع لقوايا احسن من اللي كنت ان شاء الله يا ربي. يعني الف حمد والف شكر لك يا رب. اول حاجة بديت نبارطاجيها معاكم الفيديو تاع ال pancake. Pancake بالنسبة لي انا ساهلين، هذه للمبتدئات ولا اللي ما يصلحوا لهمش les pancakes. هذه على طريقتي انا، ما هي لا تاع الجزائر ولا تاع les Anglais ولا تاع الامريكان، لانه تاع الامريكان تجي خشينه، تاع الجزائر تجي رقيقه خلاص. انا في النص. اول حاجة واش حكمت؟ حطيت زوج بيضات. البيض لازم يكون درجه الحرارة الغرفة خاوتي وخواتاتي، ومعاهم زوج مغارف تاع ماكله تاع سكر عادي. ما نكثروش بزاف السكر لانه راح نديروا النوتيلا، والنوتيلا حلوة وباي شيكولا حلوه، تسمى نحاولوا نحافظوا شوية على الصحة نتاعنا. معاها مغرف كبيرة ولا مغرفه ونص، سامحوني، نتاع فانيلا، ومعاها نص ايطره نتاع حليب فقط، لا فوقها ولا تحتها. هادو هما واش نحتاجو. وطبعا الفرينة باش نزيدوها. انا اعوذ بالله من كلمة انا ما نديرش فيها الخميره تاع الكاطو، ما نزيدش ولا اضافات، يعني simple على قد ما نقدر. وشي هو نحاولوا نخلطوا مليح ب le fouet برك، يعني ماشي شرط انه بال batteur ولا بالاخر، بال fouet برك نخلطوها مليح ان شاء الله، على كتب ربي ان شاء الله. ومن بعد نضيفوا الفرينة نتاعنا ونخلطوا. هو التخلاط انه تذوب لنا هذيك الفرينة كامل ويذوب لنا السكر والمواد كامل تندمج مع بعضها، هذاك هو الهدف تاعنا. Bon، دركا ما بين ما راني نخلط نهضر معاكم، يدي تخلط وانا نشيخ معاكم، سامحوني. اول حاجة نرحب بكامل الناس اللي جاو عندي، والناس اللي مازالوا ما همش دايرين abonner، نقول لكم فضلا وليس امرا ديروا abonner، فعلوا الجرس باش ديما باذنه تعالى، وبعد مني لكم باذنه تعالى في السمانه ما بين زوج فيديوهات حتى ثلاث فيديوهات باذنه تعالى نطلقهم ان شاء الله، لا كتب ربي ان شاء الله. وفي بعض الاحيان فانت كي ندير لكم live ان شاء الله، كي ندير لكم live يعني نكونوا كامل مع بعضنا ان شاء الله. دركا خاوتي وخواتاتي، حبيت نشاوركم في حاجة فضلا ولا ليس امرا، جاوبوني في les commentaires. حبيت ندير لكم مسابقه، عندي في راسي زوج مسابقات. المسابقة الاولى اني نشري الحوايج من هنا ونشوف مع من نهبطهم، هذه ما نوعدكمش بها حتى نشوف الساعة واش راكم باغيين، وفي نفس الوقت نشوف انا شكون اللي وصل لي باش نكون عند كلمتي. والمسابقه الثانية اننا نطلعوا بعضنا. واش معناتها نطلعوا بعضنا؟ نشوف القنوات اللي عندهم محتوى صح صح صح، نحاولوا نطلعوهم يا اما في اليوتيوب يا اما في التيك توك. يعني انا الحمد لله هذو في زوج، الحمد لله يا ربي العزيز وجزاه الحمد، قادر عليهم. حطوا لي في التعليقات تاعكم، اعطوني ارائكم، وباذنه تعالى نروحوا على الاغلبية ان شاء الله، كتب ربي ان شاء الله. وكما قلت لكم لكان حبيتوا حوايج تسمى اللي نشريهم من هنا ونبعثهم لكم، ماهيش حوايج قيمة باش ما نوعدكمش في الكذب، ماهيش حوايج قيمة لانه لهنا حوايج قيمين رايحين نديدوانيو عليهم اكثر واكثر في الجزائر، و même لهنا فانتكي تسمى راح يسقاموا اكثر. Mais حوايج قيمه، حوايج معقوله. ما على باليش واش هي، مازال ما حطيت حتى حاجة في راسي باش ما نكذبش، mais نروح مع الاغلبية ان شاء الله، لا كتب ربي ان شاء الله. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، اللي ما همش abonnés معايا في التيك توك، مرحبا بكم. التيك توك تاعي راهو ساهل، ملكه الاسود الجزائرية تلقاوه، يعني غير كتبوها برك باذنه تعالى تلقاوه، لا كتب ربي، وتلقاو قدامه التصويره تاعو مكتوبة السيدة وسام ان شاء الله، لا كتب ربي ان شاء الله. بالمناسبة هذا هو اسمي اللي ما عرفش اسمي. لا اله الا الله محمد رسول الله. في التيك توك كامل يعرفوني باش ما نكذبش. لا حول ولا قوة الا بالله. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية اللي حبيت نسقسيكم عليها، est-ce que حابين غير les recettes في اليوتيوب ou bien حبيتو نزيد لكم تحواس ولا مشترياتي ولا؟ قولوا لي الله يستركم ان شاء الله واش راكم حابين. شوفوا لهنا بعد ما خلصت، راكم شفتوني خلطتو بال bien، راني كنت نهضر بزاف سامحوني. حكمت المقله تاعي اللي ما تلصقش، درت لها شوية برك تاع زبدة ومن بعد مسحتها باش ما تطلقليش الزبدة هذيك. انا قلت لكم نحاول نكونوا صحيين على قد ما نقدروا. ونهزوا مغرف تاع السكو برك ولا مغرف تاع الغراف كيما حبيتوا تسميوها سميوها، نحطوها في المقله ونمشيوها كيما هكا. كي نمشيوها طيب لنا على الجهة وحده، نقلبها في ساعة يا ربي 2 ثواني. كي نقلبوها باش ما تبقالناش هكذاك صفرا برك، نحطها في الصحن، نحط نوتيلا. بالمناسبة انا مانيش حاطه نوتيلا، حاطه شبيهه النوتيلا، لانه النوتيلا حلوة بزاف، هذه لقيتها اقل حلاوه. حتى كي نخدم ان شاء الله النوتيلا تاعي ان شاء الله لا كتب ربي ان شاء الله ونشاركها معكم باذنه تعالى. لهنا شوفوا على باش راكم تشوفوا في التليفون نطلعوا هابط، puisque يد وحده بدل ما نحطه في ال support كان فما قدامي، يد وحده طيب ويد وحده حاكمه التليفون. هاو على جال هذه فقط اللي كان كيما هكا. كما قلت لكم لا اله الا الله محمد رسول الله. نحطوا نوتيلا نلهوثهم ونحطهم بجهة. المقادير هذو اللي عطيتهم لكم خاوتي وخواتاتي تاع قيس ثلاث عباد، ثلاث عباد كبار، مانيش نهضر على ثلاث عباد صغار. تاع نص ايطره تاع حليب، زوج عظمات، نعاودها، نص ايطره تاع حليب، زوج عظمات، زوج مغارف تاع سكر، مغرف الى مغرف ونص تاع فانيلا، خلطهم كامل، والفرينه على حسب. اني نعت لكم القوام كيفاش يجي ان شاء الله، وكل واحد كيفاش حاب القوام تاعو. اللي باغي يثقلو يثقلو، اللي باغي يخفو كيما انايا يخفو، اللي باغي يخفو اقل من شي هذا يخفو ثاني، اختياري. Bon، دوكا نعت لكم كيفاش يجي رقيق. شوفوا كيفاش يجي رقيق، مش رقيق خلاص ريشه ومش خشين بزاف. انا واش درت الاختيار تاعي، انا نحب les fruits، mais les fruits حطيتهم في صحن واحد اخر، لانه فيهم اللي يحبوا les fruits وفيهم اللي ما يحبوش، وفيهم كل واحد واش من les fruits اللي يحبهم. على بها اللي جاتني الفكرة اني كل حاجة نحطها وحدها، ومن بعد طبعا كل واحد يحط في صحن واش راهو حاب. دوكا تشوفوا على الطاولة تاع التقديم ان شاء الله كتب ربي ان شاء الله بعد ما طيبت كلش. نقول لكم ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تجربوها. ما تنساوش abonner وما تنساوش تفعلوا الجرس، ونقول لكم في امان الله جميعا.